اخوان، السلام عليكم. كما كتشوفوا معنا اليوم الاخ رضا. اخي، لا ما تبريزونطينيش كريضه، طريتها كتجيني اخي شويه. اخويا، بين له بين له وبقى بعيد. بقى بعيد اخي. ما فكرتش في هذه القضية دي قبل اخي كاسم فني. لا لا، خي رضا معكم اخي، صديق ديال الفنان ديالنا اخي فنان. او دار اللي قلت، سير بحال بحال. الدراري، حنا اليوم الطبيعة ربيعه، هادشي اليوم الشمس، هادشي اليوم الشمس، شهر نوفمبر راه معجزه. ما عودنا على هذا اخي. عندكم الزهر الدراري وحق الرب. شي زوين. هذا الفيديو غيطلع ناضي. خويا، بغينا ندوي على بزاف المواضيع. ولكن راك عارف، بقى بعيد. بقى بعيد اخي، شوية بشويه. بشوية على الواحد. شوية على الواحد، رد البال. خويا، اول سؤال بغينا نطرقوا ليه ولا اول موضوع هو الاختلاف الثقافي ما بين المغاربة والهولنديين. شنو كيبان لك زعما اكبر الاختلافات ما بين الانسان الهولندي والانسان المغربي من خلال التجربة ديالك دابا اللي تقريبا 3 سنين ونص ولا بحال هكا؟ اخي، شلا اختلافات، شلا ما نعاود اخي. بطبيعة الحال راه واحد اولا اخي، حنا راه اصلا المغرب هو كله مختلف ثقافات، حنا راه وسط المغرب كنا مختلفين شي على شي. ولكن en général الصاد كنظن انه اختلاف مع هولندا اختلاف كبير، خصوصا فاش كل ما دوزتي اكثر. كنظن هذه expérience ديالي، كل ما كنطول اكثر هنايا كنحس بالفرق اكثر. يمكن هذه القضية دي حيت حتى فاش كطول في شي بلاد عاد كتبدا تتعايش مع داك ال culture ديالها اكثر، كتبدا كتشوف حوايج اكثر. فاش كترجع لبلادك المغرب تما عاد كتشوف انت راه بحال كنتي كتعطى شي شوية ديك ال culture اللي عايش فيها. فاش كترجع لبلادك في المغرب كتبدا كيجيك داكشي غريب اكثر، كتولي تشوف الفوارق اكثر. اخي، الاختلاف كاين. عاد وين قبل مثلا على الماكله. هنايا انا قبل ما نجي عند اخي دابا عبقور ولا مستر نوبادي؟ اللي قال شي موغيش مستر نوبادي. قبل ما نجي اخي عند خي مستر نوبادي اخي، كنت عرضوا علي واحد الهولنديين باش نتغدى عندهم ومشيت ما مغديش أخي. هما عندهم الغداء، عندهم الغداء اشاعه. دابا في المغرب كاين واحد ال mouvement بان العشاء ولا اشاعه. عرفتي هاد اللعيبة تقول لك الوالدة فين هو العشاء؟ هنا من شحال هادي عندهم الغداء اشاعه. دابا مثلا هاد القضية دي جاتني مشكل. انسبيرو منهم الامهات المغربية. دصروا يا اخي، الله يخلينا اخي الوالد ديالنا، تقلقوا علينا في هذا الفيديو هذا. تحية تحية الامهات. للأمهات. ام ريان. بحال دابا انا مثلا هاد الناس هادو جيت عندهم على اساس انهم عارضين عليا، ناس ظريفين، جيت على اساس نتغدى لقيتهم دايرين لي الصوبه. الدراري، من هذا المنبر، الصوب راه ماشي ماكل وشكرا. اي حاجة كتشرب راه ماشي ماكل. الحقيقة حنا راه ماشي نديرو واش عشاء، باش نديرو بحال اللي قلتي، حيت ما كاينش العشاء. كنت كاسكروط، ما كنسميوهش كاسكروط، خاصنا حاجة تمضغ فيها عاد باش تسميها خويا، ماكل. ولا كنتي غدير الصوبه خاصك علمني. علمني وبقى بعيد. علمني بعدا نجي. انا باغي جلس وباغي نجمع وانا ما مغديش. علمنا صاحبي. واحد هو حنا فهمتي، راك عارف حنا هما direct. الحاجة الثانية اللي هما direct حنا لا. هما direct بزاف، غير هو بواحد الطريقة شوية autistique. دابا مثلا ادريس، دريس يعيش هنا معاهم بخير. والله حتى الجنة ديال دريس، يلاه رديت البال. الجنة ديال دريس هي هولندا وحق الرب. أخي. حيت هما الصاد كيقول لك شي حوايج بطريقة مجموعة ديال الادارسه كيعيشوا. وحق الرب، هنا راه الدولة الادريسيه راه كاين هنا. قلت لك الساط، بنادم هنا direct بواحد الطريقة ماشي normal، ولكن بعض المرات كيستغلوها بواحد الطريقة اللي كتكون خايبه، فهمتي؟ بحال مثلا هو كيكون معاك direct، ولكن انت الا كنتي معاه direct تيقول لك لا، بحال قلتي ما عندكش الحق، انا اللي هولندي، انا اللي حلال عندي. علينا حرام عليكم. vrai هاد القضية هادي، وبعض المرات كيبان لي بحال قلتي كيزيدوا فيه في هذيك ال direct، كتولي حنا قلة الحياة. كتولي بساله. كتولي بساله. بصح وبعض المرات انا في البداية الصراحة كانت هاد القضية هادي كانت كتعجبني في الاول. علاش؟ حيتاش انا كنت كنشتاقل شوية ديال ال direct في المغرب، انه بنادم يجيك direct. كنا كنقول جيني good، ما تجينيش معاك جيني good. النيشان. donc اخي، هاد ال plan هذا كان في الاول زوين، غا هو فاش كتوصل لواحد ال niveau ديال انه الانسان كيولي شي حوايج خاصك شوية اللباقه، كيف تعقد شوية اللباقه. حبذا لو تكون شوية ديال اللباقه. شوية ديال اللباقه، وهاد الحاجة هادي بديت كنتوحشها. هذه حاجة اخرى، واحد ال expérience، واحد التجربة كدوزها في الغربه، هي انك كتبدا appreciate شي حوايج من ال culture ديالك، انه حنا au moins عندنا داك الجانب الصواب. ديال الصواب، الجانب الانساني. داك الجانب مثلا الانساني. تقدر توقف على بنادم تقول لي مثلا مقود عليا، اعطيني شي حاجة خبز ولا شي حاجه، فهمتيني؟ هاد اللعيبات في المغرب حنا normal. هنا بنادم يقدر يقول لك سير عند خدم عليها. خدم عليها ولا سير عند دوك المساعدات. هنا tellement كلشي عندهم منظم، كلشي منظم، هذا هو. ولكن هاد اللعيبة هادي كتدفعك تفكر بزاف د الحوايج، بحال مثلا حنا فاش شي واحد فينا مثلا في المغرب شي واحد كيمرض كنبقاو نديرو الصينية، وهادشي كيبين على اننا حنا متحدين، ولكن ماشي حنا متحدين، حنا متحدين حيت الضرورة اللي لزمات علينا، حيت كون كانوا المؤسسة، حنا بدينا ندخلوا في السياسة، حيت كون كانت مثلا نظام صحي مزيان ما غاديش نحتاجوا نديروا الصينية، ولكن هنا ما كيديروش الصينية حيت عندهم نظام. غير هو هاد اللعيبة ديال هنا فين ندخلوا في واحد الموضوع اخر ديال الجانب الاجتماعي والجانب مثلا ديال الصداقة وداك الشيء، كيبان لي شوية مختلف بزاف، ماشي شوية مختلف بزاف. بعض المرات كيبان لك بحال هما ماشي انسانيين ولا باردين، غير هما مختلفين، ما عرفتش. هما اخي كيجيوني داك التنظيم، كثرة التنظيم ولاو robotique في كلشي، حتى في العلاقات ديالهم الصداقة وداك الشيء. واحد باغي يعرض عليك العيد ميلاد خصك تكتب ليه شي حاجة في خويا بزاف. حنا غادي لواحد العيد ميلاد اصاحبي خصك تكتب ورقة، خصك تعبر على الاحاسيس ديالك. خويا بقى بعيد، بقى بعيد اخي، واخا يبان لك هادشي زرق والدنيا زوينة، وهذا راه كاين بعض الحوايج. كاين واحد المهم حنا دابا كنبكيو عليكم باش ما تجيوش باش تزحموا، كنحيدوا علينا، نحيدوا هذا ضد المحساد. لا كاينين شي حوايج اخي اللي انا كنظن ان كل يعني في كل بلاد فيها حوايج زوينين وخايبين. ما هذه الهضرة اللي كيقول لك خايب. عرفتي من بعد ما دوزت واحد شوية الوقت هنا وصلت الخالي، وصلت المرحلة انا وليت هو داك الخال، انا وليت هو داك الخال والطيط اللي ديما كيقول لك ما بقى ما يدار في اوروبا، كيقول حتى تنجح وانت كتنجح كيصمك عليك. الدراري هو المهم اوروبا فيها الدراري بلا ما تسولونا كيفاش جينا، شي واحد القصة طويلة، كل واحد وال plan ديالو، قلبوا في الانترنت. غير هو هولندا، شوف هولندا plan ديالها شوية معنكش، يعني لما كانت هذوك الامور واضحة، سوا غادي تتجوز سوا غادي تقرا سوا غادي تخدم، هاد اللعيبات هما اللي كاينين. مازال مثلا الالمان تقدر دير ديك اللعيبة ديال ال Ausbildung ولا فيها واحد النيت، فيها واحد اللعيبة. وكندا مثلا انت خصك ال français l'anglais وتدفع l'expérience. هولندا الدراري اللي غيجي غير يقول لكم جيت بشي طريقه ما كايناش، راه كيكذب عليكم، الطرق راه باينين الدراري. صراحة هذه القضية دي مزيانه اللي قلتيها، هذه القضية ديال انك كتسول شي واحد في شي دولة اخرى كيفاش جيتي، راه ماشي ديما نفس ماشي نفس ال procédure، ماشي نفس الحظ. دابا انت انسان بعد ما كتكون زهر، مرات راه زهر، بحالي انا مثلا كي جيت راه زهر 100% زهر. وعاد زيد عاوتاني كما قلتي، الا جيت نعطيك انا الطريقة كيفاش جيت، راه تقدر تليميتي الطريقة ديالك انت، حيت انت تقدر تكون عندك طريقه سهل، تقدر مثلا تلاقى مع ساطعه هكا مثلا في المغرب كدور في جامع الفنا، تقدر تجي قرايه، تقدر تجي خدمة، تقدر فهمتي. غير هو انا الحاجة اللي كنأكد عليها هو ان بنادم محدو في المغرب يشقى على روحك، تعلم as much as possible. الدراري ال français راه ما واكلاش l'anglais هنايا، وشوف انا راه خصك تتعلم الهولندية وروينه، الالمانية راه خصك ضروري الالماني، خصك B1 قبل ما تجي. يعني شوف قد ما عمرتي الراس قد ما مزيان. l'anglais كتعاون بزاف حيت كتحل لك واحد البيبان، كتعاونك حتى في التعلم، اي حاجة بتتعلمها دابا خصك اي حاجة الدراري. و bye الدراري عرفت كتقول، عرفت bye بيتكوين، شوفوا حسيت بها، هو تا هو كنعمر ليه راسو باش لا تخور بجوج فلوسي كاملة دابا راه بيتكوين. شي نهار لما باش لكم اخي عرفوني، من نهار بديتي كتشري فيها اخي، من نهار بديت كنشري وهبط. عرفتي البارح هبط واحد الهبطه خيالية، وعرفتي هبط لشي كدا 80 اورو. الناس اللي مشات ليها فلوسها خويا اللي كيتريدي سر، واش باغي تصيد ال market، تعصبوا عليكم المتداولين الدراري المتداولين سمحوا لينا، ولكن راه ايلون ماسك تيقول لك وايلون ماسك وذاك مايكل سيلر تيقول لك يو كان نوت تايم ذا ماركت. راه شوف صعيب، راه غير 1% ولا خصوصا دابا السطر. مثلا البارح انا كنشوف دخلت ال stock السطر راه شي مثلا انت ديال سايلر دخون هذا ديك الشركة ديال الاستراتيجي، راه البارح 7% يمكن باش طاحت، راه حتى البيتكوين هبط كامل بشي 8% ولا ما عرفتش، مازال غادي. شوف يا ربي هبط، يا انا حاط فيه فلوس ولكن هاني واخا يهبط، عشان عارفه غادي يطلع واحد النهار. هو شوف انا عندي واحد ناري شي 1 مليون coin، الله الدراري ندوروا العالم. انا وراي شو انا وياك راه ندوروا، نمشيو لتايلاند، نمشيو لاندونيسيا، استراليا، نضرب لكم السيلفيات، نديروا لهم بحال السيمو لايف. حمستيني دابا اخي، كاش الدراري كيعمر ليا راسي باغي دير ليا فلوس والله. الدراري شوف invest وحداو راسكم اخويا من النصابه، كاين نصابه في هادشي ديال الكريبتو اخي. شوف انا الصراحة انا الدراري على حسب الفهم والمعرفة ديالي لحد الان، الحاجة الوحيدة اللي فيها شوية ديال ال risque مقارنة بالاخرين هي البيتكوين. ما تبقى دايرين بحال شي شركات تقمر. ماشي تقمارش، mais فيهم بزاف ديال الزهر، وال système علاش مبنيين مختلف جدا على البيتكوين. دابا البيتكوين المهم فيه بزاف ديال اللعيبة ال techniques، mais من بين الحوايج اللي زعما كيخليو يكون مختلف على الاخرين وانه خدام بواحد اللعيبة سميتها ال proof of work. يعني انت باش هذاك ال miners اللي غادي يوصلوا للبيتكوين خصو يحلوا واحد المشاكل رياضية وخصهم بزاف ديال ال computing power باش يوصلوا لذاك الشيء، وكيحاول ال système automatiquement يخلي كاع الناس متساويين، فهمتي؟ في حين ان مثلا العملات الاخرين، ايثيريوم، سولانا وداك الشيء، دايرين بحال شي شركة عنده خدام بواحد اللعبة سميتها ال proof of stake. كيفاش proof of stake؟ proof of stake هو بحال شي شركه، قد ما كان عندك فلوس غادي يكون عندك ال shares الاولين، انت الاول اللي غتاخذهم، فهمتيني؟ يعني ماشي بطريقة ديمقراطية كما البيتكوين. هذاك الشيء علاش كما قلتي كاين بزاف ديال النصابه والعيبات. انا بالنسبة لي البيتكوين حاجة وال cryptocurrencies الاخرين حاجة اخرى، ودبروا راسكم. بعد من داك الشيء. شوف، واحد باغي يشري coin يطير في السماء، ترى كتستقى ديال مرة في شحال. داك الشيء فيه بزاف ديال الزهر، وحنا خي لسنا بخبراء اقتصاديين، ما تاخذوش النصائح ديالنا. yeah، we are not financial advisors الدراري. كل خي تريدي. اشقى على روحك اخويا. اشقى على روحك. ولكن اخويا انا الصراحة من السنوات الاخيرة تبدلت لي النظرة ديالي على كيفاش دير الفلوس. شحال هذيك كنا بحال قلتي عايشين في واحد اللعيبة ديال انك كتخدم باش تخسر ولا باش تجمع كاع maximum، ولكن دابا ولاش كطيح لي الفكرة ديال انك invest سوا في stocks سوا في بيتكوين، فهمتي؟ على حساب. غير هو في المغرب شوية معنكشه، فهمتي؟ قضية شويه، ولكن شوف، ما حد الانترنت اخي متوفر، كاين المعلومات الدراري، كلشي الناس كيف ما الناس في المغرب دايرين فلوس. داك الشيء علاش خصك تعلموا l'anglais. اه، l'anglais، داك الشيء علاش انا قلت l'anglais. حيت فاش كتعلم l'anglais كتمشي direct la source، ما يجيش بقى واحد يكذب عليك. داك الشيء. كتمشي كتفهموا شنو قال الكتاب. مثلا فاش كتقرا من المرة الاولى ب l'anglais راه كيكون مختلف على كيفاش غادي يترجم. كتحرفش اخويا، كاين المحرفين. حتى العرب كيبدا يقول لك شي حوايج. حنا اصلا فينا هذه القضية في ال culture ديالنا، كنبغيو نزيدو من عندنا. باش هو يبان هو راه فاهم. هو اللي فاهم. هذا هو الاشكال الاخوان. donc شقاو على روحكم، l'anglais مهمه. عمر راسك باش ما كان حاجه، اي حاجة كتعلمها راه كتفيدك في شي حاجه. تقدر شي حوايج الصراحة تعلمتهم في حياتي ما كنت كنصحابهم باللي راه useless، حتى داز وقيته عاد من بعد اكتشفت بانه راه نفعوني في شي حوايج. بصح surtout مثلا داكشي ديال ال soft skills ولا مثلا communication تكون claire، ولا مثلا شي حاجة تكون عندك اللعيب ديال ال management، كيفاش تماناجي الوقت ديالك، كيفاش اللعيبات اللي ماشي ضروري انك تمشي تقرا عليهم بزاف وتيكونوا مهمين. المهم هادو هما الدراري المواضيع اللي دوينا عليهم لحد الان. بالك شي حاجة في الراس؟ نشوفوا الدراري بعدا هما شنو يقولوا لنا. دابا انا باغي ندوي مع الدريات، ياك؟ هادشي اللي باغي نتوما. نشوفوا لهم دابا بغاوك توري لهم شي دريه هكا اش جلس. لا لا، ديك الشروقات. شي ديال الشروقات بالي غنرجعوا، توحشنا ذوك الايامات اخي. نعيم الجهل، let's go. let's go to نعيم الجهل. نعيم الجهل اخي. جحيم الوعي. داكشي حتى هو ما بقاش الجهد. فينا. والله ما بقاش الجهد. حق الدراري والله تا ما يستاهلش ديك. كلشي كيطلع عليك في الراس، شوف. يستاهل ديك الضجه. شوف، الحاجة فاش كتكون محروم منها هذاك كتبان شي حاجة واو. ملي كتوصل لها. ماشي شي واو واو، ولكن ماشي شي هي واو. وراه. ولكن ماشي واو. ما تستاهلش، ما تستاهلش. دابا هي شوف، في الاخر راه ال plan هو انه كاملين بحال بحال. راه نفس المذاق والله. لا هو ممكن الريحة تختلف، ممكن الشكل يختلف، ولكن راه خاي. ولكن شوف هو الدراري شدينا كندخل. حنا ولينا كنتعمقوا. شنو نقول لك، في الاخر الدراري صعاب، داكشي فهمتي، فيه بزاف ديال صداع الراس. قرب. صداع الراس، و surtout فاش كتدخل في القضية كتولي فيها الاحاسيس، ناري بغيني نبغيك، شي داكشي يكون بقى غير في الجانب الحيواني. والله تهاني وحق الرب، فهمتي؟ صافي كتسالي، السلام عليكم، صافي. كتجيك هذيك كيقولها post nut syndrome. صافي كتبقاش حاملها ولا صافي ما كتصدعش لك راسك، وهي فاش كتدخل لك الخاطر كيفاش ما كتصدع. اما فاش كتبقى معاه في الحب وداك الشيء، جيب لي ورده، انت فين هو الجهل؟ l'anniversaire ديالي. انت بعض المرات نسى واحد النهار. انا كنت ديالي، والله جيت وقعت لي قسما. والله تنسيت. هنا عاوتاني على ذكر الاختلاف الثقافي، هنا راه كيعطيو بزاف هاد ال plan هذا. هنا راه كيبداو يفكروا في عام قبل. انا بديت كنتوحش انني اخي نرجع نجوج في المغرب، كيهلك هادشي هنا اخي. مغربيات اللي في les commentaires هيا يهجموا عليك. لا ولكن هنا اخي شاب وسيم منا. واخي هنا اخي كيعقدوا الامور بزاف اخي. دابا شوف، دابا الثقافة الاختلاف ديالها هما بحال هاد الحوايج، وان القيمة ديال شي حوايج كتعطى الحوايج مختلفه، فهمتي؟ بحال مثلا كنعطيو الحوايج للماكله، وهما كيعطيوهم مثلا حنا عندنا ال cadeau ديال العيد ميلاد يكون فيه شي حاجة personnalisée. تيك وحده كتجيب لك ورده، تقول لك هذه هي الورده، فاش يلاه تلاقي هذا هو ال cadeau. وتجيب لنا PS 5 بركة من. عاقوا بك. عاقوا بك. شفت عليك؟ لا حق جيب، شوف ما تجيب لي والو، ما تجيبش. بعيد. ابقى بعيد. ابقى بعيد. ما تجيبش لي شي. ما تفرعش ليا راسي وداكشي ديال كيبغيو الجهد اخاي صراحه. سول فيا، قول لي على النهار ديالك كي داز. ناري، هاد القضية اكره ديال حاجه، السطر. اكره حاجة تنكرهها. عاود لي على نهارك. الدريات. الدريات حاولوا علينا. رحمونا. ارحموا في الارض. راه شي نهار راه ما كنقدرش، راه شي نهار راه اخويا بزاف تبقى تقول لك تعاود لي على نهاري، وبعض المرات ما كنعرف. دابا مثلا نتلاقى انا وياك، نرجع للدار نقول لها فين انت؟ راه دوينه، تقول لك علاش دويتو؟ ناري. انت فينا وجه، انا راه نسيت، انا راه كيتصادف. ما نعرفش، غنتفرج في الفيديو عاوتاني. داك بحال دابا انا ما كنسى انت شحال في عمرك، كنساش من ال birthday ديالك، انا عادي ما كاينش عادي، مشكل. ما كاينش عادي. وناري صاحبك ونسيتي العيد ميلاد. وبالعكس راه نتفكر نقول ديك الساعة كتجي في شكل كنقول هذا دابا الناس هذا. واش باغي شي حاجة. ياك ما الوان، ياك ما وليتي الوان وتفوت تا واحد ما يفكر لي العيد الميلاد ديالي. صراحة انا الاخوان خليكم معنا. بقى بعيد، بقاو بعيد. شوف خليك بعيد، ما تجيب لي والو وما تسولش فيا. هذا هو وقف عند ال plan. حدك. خويا الشمس بانت لي بدات كتمشي. بدات كتمشي اخي. المهم هذا الفيديو هذا راه اول فيديو مع الاخر هذا. عجبني. ضروري نعاودوا نديروا شي لعيبات، نقدروا نتسركلوا نمشيو لشي مدينة اخرى ولا نمشيو لشي بلاد اخرى ونديروا فيديوهات. صراحة. داوين نقدروا بحال هكا نكونوا غادي نتلاقاو مع شي واحد ولا شي وحده. وهادشي هادشي اللي باغيين. قولوا السلام لنا الدراري. عليكم، قولوا I love you Morocco. ناري يا صاحبي، والشباب باقيين بحال هكا. ونجيبوا التونيات ديال المغرب ونلبسوها. حكيمي بقاو كتلبسوا توني، حكيمي جا هو تهرس، Coupe d'Afrique وقال ما يلعبوش. الدراري. الدراري بقاو بعاد. بقاو بعاد، ما تقويوش الدراري، اي حاجة ما تقويوش بها. الاحتفالات نقصوا من شي نقصوا من مؤخرا شي داكشي ديال عاوتاني الصحراء. الهبلة. احتفلوا بزاف. وصافي دا انتم احتفلتوا اثرتوا على الدري. صافي ما هو هرسوا لينا حكيمي دا. رخفوا علينا الاخوان، وصراحة بلانات اخرى نقدروا نديروهم. نقدروا نمشيو جميع نتسركلوا. ال plan ديال شنو نديروا؟ نمشيو لأمستردام. لا نهزو بيكالات ال Dutch وين خصنا شي GoPro. ونلصقوا فيها اخي. خصنا شي GoPro اللي سركيلة. تلصق التليفون. منا نوريو الدراري فهمتي البلايص اللي باغيين. غنخلقوها الدراري. وفي نفس هادشي اللي الوقت كاين. حتى لا عندهم شي بلانات تا هما يقدروا يقولوها. نشوفوا الدراري خلوا لينا شنو بان لكم في we are في here for commentaire. you. والبيتكوين اهم حاجة اهم عاوتاني. حاجة البيتكوين. كل الدراري. 5 ثواني خصك دير شي كرونه حداك. كرو. كل شوية عاود marketing reminder فابور. أخي. المهم الدراري هذا هو الفيديو الاول مع الاخ رضا. غنديروا بلانات اخرين، نسركلوا مدن اخرين، بلدان اخرين، علاش خاصها لا؟ ما تطيحش الشتا. هذا هو هكا المشكل. مشكل كبير هنا، ما دويناش لهم على الشتا هنا بقيت هلكنا. غنبداو نبكيو نبكيو. والله بكي معايا، بكي معايا. واخا ما تجيوش لهنا الاخوان. ما تجيوش، كاين الشتا. اكتئاب. راه واخا نبانو لكم هكا راه نضاضر هادو كيخبيو راه الحزن. كنبكي، راك انا راه من الداخل كيخبيو الحزن الدراري. راه كاين الاكتئاب هنايا، شو الناس مكتئبين، شو شو الناس شو شو الناس ما كاينينش. النعاج مكتئب، ما بقى حتى واحد. بقى كلشي واحد مات. السيد مورانا ما عرفتش واش كتشوفوا ولا مع السيد، راه من الصباح كنفكر ما واش عرفناش دري ولا دري. هنا عاوتاني واحد مشكل اخر، ما تعرفوا ما غادي كنعرفوش واش دري ما ولا تعرفوا غادي، درية. ما تعرفوا جاي، ما تعرفوا دري ولا حداو راسكم الاخوان. بقاو بعاد. بقاو بعاد وشقاو على راسكم، نصيحتي يا الاخوان شقاو على شقاو راسكم. الدري. شوف المجهود اللي غادي ديرو في المغرب غتجي هنا غتلقى على انه stage ساهل. صراحة. الصعوبة اللي كاينه هنا هي تعلم اللغه، تادابطا مع الثقافه. حنا déjà تلقى شي القضية خدمة عندنا. زوينه، فهمتي؟ هادو هو المشاكل اللي كاينين، فهمتي؟ ما تبقى خصك تعاشر مع شي دراري زوينين ودريات زوينين وتحية للفتيات. نوع. هادشي تنوع. والدراري الفكرة ديال ان دريه تكون صديقه ديالك راه هانيه، تقبلوها شوف بيناتنا الدراري زعما انت راه باش صدقتي نبان. plan هاني، ولكن اما باش تسدها من الاول ما كتقول لك هذا قديم، هذا مغربي غادي وقفوا عندك الجمعيات يا جمعية لا، لا، حقوقي. لا، لا، صافي. لا الدراري بيناتكم شوف، بقاو بعاد. كل واحد يديها في سميتو ديالو، وخليكم بعاد على بعضياتكم، وخليكم بعاد منا حتى حنايا. هادشي اللي كاين الدراري، هادو هما حظ المواضيع ديال اليوم. خلوا لينا علاش بغيتو نهضروا. القادم داكشي كان والقادم فكرة احلى. القلب. القادم احلى الدراري، مدن اخرين نقدروا كاع نمشيو لامستردام، نهزو مايك بحال امستردام هكا، كنا نبقاو فيها غاديين مؤخرا، كتمشاو. داز فيها واحد الوقيته زوينه. تلاقينا مع واحد الدري حتى عشيرنا. هو تحياتي ليه. تشوف أخي. عليه، خونا عدنان، نتمنى يكون بخير. هادشي اللي كاين الدراري، والى فيديو قادم تهلاو ليه في راسكم. يتوب.